sha su yanzu yanzu nan kowa ya buɗe hannunsa da Allah ka kawo ana roƙon Allah da baki ana roƙon Allah da hannu ana roƙon Allah da zuciya kowa ya buɗe zuciyarsa ka buɗe hannunka kuma ka rika cewa amin da wanda ya fara da wanda ya ce amin duka ai tarayya cikin addu'a Allah ran ma ra ku ne ka bismillahir rahmanir rahim amin rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim amin rabbana waj'alna muslimain laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak amin wa arina manasikana amin وتب علينا آمين. وتب علينا آمين. وتب علينا آمين. وتب علينا آمين. إنك أنت التواب الرحيم الله أمسى. ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الكافرين آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله